يا جماعة، أول شيء يعطيكم العافية. امبارح أنا طلعت على منطقة البقاع، منطقتي، لزور الوالد والوالدة. قعدنا برا على السطيحة بالجنينة، وكان في عرس، وبالتالي بتعرفوا انتو كلنا صرنا بنعرف الابتهاج تبع العرس هو انه يضربوا رصاص، يقوصوا. هيدي الرصاصة اللي شايفينها كانت يا قتلتني، يا قتلت الوالدة، يا قتلت مدامتي، يا قتلت خيي. فبالتالي لأيمتين بدنا نضلنا هيك مستخفين بصحة الناس، بحياة الناس؟ الابتهاج بيكون بالورد، بالفرح، بس من دون ما يكون في رصاص. يعني ممكن تكون لا سمح الله واحد ماشي على الطريق تقتله هيدي الرصاصة. فبالتالي يعني بكل محبة بقول لكم انه بلاها هيدي قصة الرصاص والابتهاج بطريقة القواس، لأنه يمكن أنا كنت خسرت حياتي أو مرتي أو والدتي أو خيي. فبتمنى منكم إنه هيدا الشيء يكون بس إذا بدنا نفرح، نفرح بالورد، بالسعادة، مش بهيك شيء.